السلام عليكم مشاهدينا الاعزاء، مشاهدين قناه كلشي بين يديك. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال واجملها ان شاء الله. موضوعنا اليوم وهو موضوع خاص، ماشي وصفات تجميليه وماشي وصفات من قلب المطبخ المغربي او قصائد من تاليفي الخاص. اليوم موضوعنا وهو موضوع الزوايا بالمغرب. اليوم بغينا نتعرفوا على مفهوم الزاوية بالمغرب. كيف ما كتعرفوا أن الزوايا ظهرت بصفة عامة في المغرب بعد القرن الخامس الهجري، إبان حكم يعقوب المنصور الموحدي اللي بنى زاوية في مدينة مراكش، واعتنى من بعده ملوك المغرب بإنشاء الزوايا مثل دار الضيافة وعدة زوايا أخرى. موضوعنا اليوم بغينا نقدم لكم نبذة عن الزوايا بصفة عامة، وبالأخص نبذة عن الزاوية القادرية تخصيص بصفة خاصة، وتفاصيل جد مهمة عنها بصوت الشيخ العظيم سيدي أحمد بن الحسن بن محمد بن علال. إليكم هذا التصريح مباشرة من قلب الزاوية، ومقتطف من هذا الفيديو حصريا على قناتكم كلشي بين يديك. التأسيس ديالها كان على يد سيد البصري بن حمد اللي جا لهنايا، هو حفيد ديال سيدي علي ابراهيم وأسس الزاوية القادرية هنا في تخصيص. مع العلم أن سيدي علي ابراهيم ولا الأجدود ديالو يعني نسبة قادريا، وفي الأصل ديالهم تينتميو أصلا الشيخ مولاي عبد القادر الجيلاني، لا في النسب ولا في السلالة. فيما يخص هذه العلاقة ديال صحاب الشيخ مع الزاوية القادرية، كيقولوا لنا صحاب الشيخ نيت ولا جدودنا بأن عندها أكثر من 3 قرون دابا، أكثر من 3 قرون. بس صحاب الشيخ يعني عندهم هاد الامداح وعندهم هاد الطقوسات ديالهم الخاصه بهم اللي تقريبا انا ما شفتهاش في بلاصه اخرى كاع في المغرب. ومن هذاك العهد هما كيجيو لهنا الزاويه القادريه. وعلاش كيتسموا صحاب الشيخ؟ لان صحاب الشيخ مولاي عبد القادر الجيلاني، غير ما كيكملوش يقولوا صحاب الشيخ او كيقولوا جلاله نسبه للشيخ مولاي عبد القادر الجيلاني. بعد ما تعرفنا على تصريح أو نبذة بسيطة عن الزاوية، كيفاش نشأت وشحال من عام كان عندها، بصوت الشيخ العظيم سيدي أحمد بن الحسن بن محمد بن علال، إليكم مقتطفات أخرى من قلب الزاوية القادرية، وهو مقتطف العمارة. بقاو معنا ما تمشيو فين. وكالعاده ما سخيناش بكم، وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى نكون خفيفه على كنت خفيفه على قلوبكم. وشكر خاص من القناه الشيخ الزاويه سيدي احمد بن الحسن بن محمد بن علال، والى اخته وشقيقته لاله رحمه اللي قدمات الكثير من اجل هذه الزاويه باش تبقى في ازدهار ورقي دائما. كنتمنى لهم الخير والبركه ومسيره موفقه للجميع والجميع مشاهدينا اينما كانوا في جميع انحاء العالم. وبالخصوص تحيه خاصه من القناه لابناء عمه ايت هاشم واحد. خليت لكم الراحه، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله مع الجديد وموضوعنا الرئيسي والاساسي وهو الزاويه القادريه. الى اللقاء.